السلام عليكم، وياكم HB. وبحلقة اليوم شباب راح نسوي مسابقة افضل طبخة، ويانا حثوني. شنو ولك؟ شنو مسابقة افضل؟ مسابقة أفضل طبخة عبارة عن تحدي بيني أنا وحسين صادق. الطبخة بهذا المقطع راح تكون عن الكبسة السعودية. كل شخص من عندنا راح يفر عجلة الحظ، وراح يكون بيه المبلغ اللي المفروض نصرفه على الأكلة. بالنهاية راح يكون اكو شخص يقيم الأكل. اكتبونا بالتعليقات منو تتوقعون يفوز. اخوي، تدري انا ما اعرف اطبخ ولا؟ عادي، شنو المشكلة؟ حيكون عندنا روليت اندومي؟ اللي هي عجلة الحظ. ايه. واحدة غالية وواحدة شباب، اذا رخيصة. مو اندومي. شوف شباب، هاي غالية رخيصة، انت حظك تريد انت الاول لو اني؟ انا بدي اصير بالاكل الرخيص. شوف، ما حط like، لا تعبانين نصور لكم والله. مقطع. حلقي بعض. هذه الاولى مالتي، ايش قاعد يطلع لي؟ من ال5 دولار لحد المليون حسين. مليون؟ ايه، لا. هاي رخيص ولا غالي؟ 10 دولار. كون انا 5 لعد. بس دوسة. يلا يلا، بدي ادفرها. يا رب 5. اني 30 هواي والله، 30 هواي. زين خلينا نبدل والله على مودك. باوع، انا ما اعرف اطبخ. 10 ب 30. عشان تقول مكونات تمن اجيب لك مرقه. اكو شغله ثانية، تدري شنو هي؟ شنو هي؟ يعني جهلت حكيك كله لانه مو مهم. اكو عقابات. فوقها؟ فوقها اكو عقابات. هي اكو اكله اللي هي الكبسه، كبسة سعوديه. اعرف رمضان لازم نسوي اكلات قويه. بشرفك شرفك كبسه؟ اي، كبسة سعودية وفيها عقابات. عقابات عندنا حليب، بيض، موز، نوتيلا. شنو ذني؟ عقابات. حطهم بالاكل؟ حطهم بالاكل. شوف ايش راح يطلع لك. هاي الحسين. لا اله الا الله. عادي عادي عادي. لا اله الا الله. قهوه، انت تحط قهوة مطحونه. لا لا، ما عندي خفقان، ما اقدر اكل اصلا. قهوه. هاي شنو هاي؟ انا ايش راح احط بالاكل؟ ما اعرف اطبخ. عادي عادي، عن المكان. يعني طلع لي ماكو عقاب. لا، بدلها بدلها، ما انا تمن مالتي ما اقدر احط بيه قهوه. ماكو عقاب، قطيه. يلا نمشي نمشي، نريد نمشي ولا سيارة؟ لا لا، سيارة سياره، ورانا سيارة؟ درب هاي. سيارة سيارة. حاليا متوجهين لل market شباب، حطوا like لان بعدكم ما حطيتوا like. اذا وصلنا 20000 like انزلهم حلقة مباشرة وراها. شو تسوي؟ 20000 like وحلقه ثانية وراها قبل. والله لك حجي، بس تدري شنو؟ انا شايل هم هسه فد نوب، يعني من صدق مو شقه. من شنو؟ ما مسوي، ما طابخ قبل. لا تشيل هم وياك، عيب عليك حسين، يعني صدق. يعني استعمل يوتيوب، ذكاء استخدم. اصطناعي. استخدم، ما تفيدك، انا خبره سنين. يعني تساعدني؟ ساعدك. هاي نعمه يعني. خرب. عليك عقاب. شنو قهوه. العقاب؟ ما اكله بالقهوه. الضجت ليش ما علي عقاب؟ شنو كبسة بالقهوه؟ شلون افوز انا؟ هناك اكو جائزه. والله؟ جائزة سريه. شنو؟ ما حد يعرف بيها حتى انا. صلعة عبد الله خليل. ايش نسوي له؟ ايش نقدر؟ انت ليش تحب تتنمر على هذا؟ ابو عمي صاحبنا ونشاقه يا لا لا. انت ليش تاخذ دراما وهاي؟ انت حسين مو خوش حسين. oh my God. حتوني لا. دراما. مو حاج انت قبل الفطور دراما وبعد الفطور لا، اروق يعني، أنا حتى صوتي حتى متغير، ما يتعدل. سود عليه سود عليه. شو نسوي؟ لازم نسوي لهم محتوى نطبخ. صوت الواحد قبل ما ينام الطبخ. ايه. طبخ تخبط. هسه شنو نروح نطبخ كبسة خيو؟ نتكلم سعودي الحين. طيب وشو كبسه؟ انا ما بعرف الكبسه. كبسة تحط حجيب مكوناتي، عرفت. انا يطلع علي 10. اداينك 10 ونص، 22. لا. والله اوه خرب اني. تكفي تكفي. باع كل واحد 10 وصل 20. ها شنو هاي؟ يلا يلا، لا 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 لا، لا. ترى صايم قبل شوي مصورين وتعبانين. ما يحطوا like. كافي العود نفسه سعودي ياكل يفطر يروحوا. شنو رايك برمضان حد هسه؟ والله. وهسه شباب وصلنا لل market، لازم نشتري الاشياء نحتاجها. انا عندي 10 دولار. إيه. 10000. إيه. وانت عندك 30000. 30. تفضل تفضل. بس خلي سؤال قبل لا نروح. تفضل ها. الاساسيات تمن. تمن عندنا. ودجاج. دجاج عندنا. يعني شو اشتري؟ والله ما ادري، انت شوف. حج شو على تحتاج. قمر الدين، سوي قمر الدين، شو اسوي؟ خلينا نشوف شنو ناخذ. انا ناخذ اساسيات مال كبسه. يلا خذ. بهارات، نحتاج يلا. بهارات. يلا. بهارات الكبسه السعوديه. شباب، ايش راح ياخذ؟ راح اخذ وراه. تحكي الظاهر. اقول لهم. انت صايم، ما يصير تحكي. لا، ماكو شيء، السلام عليكم. قص صار تحشيشات هنا أنا وسوالف. اه يابا. يعني عندك هنا وين العابات؟ شو وقت هاي ويانا؟ بالكشته قبل من راح. اه، كنت ما كان. عبد الله حشش على ذني. ايش قال؟ ذني مستورات. بابا الله من صايم، انت صدق تحكي طلع لي إيه. باربي ملابسه. نشتري بهارات. تعال قمر الدين وين؟ اقول لك عادي اسوي الكبسه بمركز نكهة الموز؟ انت عندك قهوه، شوف اذا اكو قهوة استخدم القهوه. يعني لو اكو هيك شي فد بهارات مال كبسة كامله، يعني حتفك ازمه. تعال حسين، ايش تسوي؟ شو دا تسرح وحدك؟ لا لا لا، شو تسوي؟ ما بسوي شيء. شو تسوي؟ شنو؟ عتوني. هلا هلا، good good good. يا رجال ما في تخبى، ما اعرف شنو نسوي انا. شباب طفاني. لا لا لا. يلا. لا لا، انا اسف حتوني. يلا سامحتك. عندك بهارات دجاج، بهارات برجر، بهارات ليموزين، شلون؟ صبغ ليزين. لوزين لوزين. عجي احس الثوم مهم، طيب هيك يعطي نكهه. شو تقول انت؟ انا اريده، يعني اللي اريده. اخذ. ها اي حبيبي، هلا، شلونك؟ بدور لك، روح سلم. أهلاً. روح سلم روح سلم وانا ادور لك. اهلا. ما لي زلمة حسين، يعني قوه. قلت صوره وياه؟ تريد خاب بعد ما تستخسر؟ اشوفه. بعد ما اشوف هاي مرة واحدة اني. يطلع ترى ببكت. مرة واحدة اطلع بالحياة واختفي. شلون بهاي اللعبات يطلع لك نادر. هاي بهارات كبسة لحم. بوجهنا؟ اي. زين عاد تمشي على هاي كبسه. لقينا بهارات كبسه. تمشي على كبسة دجاج؟ تعال خلينا نشوف اذا تكفي. عم اعطيك ال budget مالتي هسه اقول لك انا ما اعرف اسوي على مودك، اخذ ال budget مالتي سوي لنا وحده. وين مرتبه. التحدي؟ وين نروح التحدي حسين؟ رمضان وبرنامج طبخ، مسابقة افضل طبخ. يعني بنهاية صعبه. بنهاية وواحد يقيم. عجي يلا دبر روحك، انا هسه اجي اجيب مكونات واجي. 10 10000 10000 ما تكفي، هاي تلاقيها ب3 لو ب2000، ما ادري شنو الدجاج اسوي من قانق، ما يعني ما تكفي، ال budget مالتي قليل 10، ذاك عنده 30000. والله حظ، بس انا بدون عقاب، ذاك عنده عقاب، يعني ممكن تخرب طبختي وطبختي تطلع طيبة وهو طبخته، فهمتوني؟ اخذ لكم ديتول سوالف هاي. ايش جابكم؟ شديت باي ايش تسوي؟ والله عاد الشقة والله. دا اصلا بدني شنو ممكن شغلات اضيفها؟ فلفل اسود يفيد. اقول لك هي عنبة لو عنبة؟ عنبة. بهارات عنبة. عنبة لو عنبه؟ هاك شباب. كتبونا بالتعليقات. عمي طلعت لك موضوع لو ما. اي والله كبير. انا اقول راح اجيب دجاج. اقول لك تنحط وياها شعرية؟ مشكلة انا 10 حسين. عجي تكفيك ترى 10 نعمه خير من الله. والله؟ والله شنو انا اصلا اقول لك فلوسي زايدة، انا هيك عفة باع جاي قمر الدين، شباب شوف جبت قهوة يا قمر الدين هاي. تدري تقدر تسوي، نقدر نسوي سفره مال رمضان. اجيب شوربة؟ تقدر تجيب شوربة، تقدر تجيب سفره. بس ما اعرف اطبخها. زينة زينة مال رمضان. الشوربة سهلة. عندك 30000، انت انا عندي 30000 تجي تسوي بيها؟ باوع شراب رمضان. بيمتو. قوي. والله. واحد عراق. تدلل. ايش قد هذه؟ انا راح ادللك ب4.5 عادي بابا؟ ما يكفيني. انت مو قلت $30، 30000 ولا $30؟ انت مواني، انت لو تبعك. هسه اشربك ما اشرب والله ما ادري قهرنا. مسابقة هذا ايش بيه هذا؟ ما اشربه يابا، ما انا وياك ما اتسابق. هذا حيل يحبني بزيادة، طعنته بدخلتي الان وبعده حباب. هاي اقول لك دجاج نجيب له هيك صدر فيليه، مو سهل هذا؟ حجي ترى عندي خبره، شايف على اليوتيوب اثنين خالد كان يسويها. بس هذا لي. شنو هذا؟ انت ضليت تحط 100 طعناه انت. اخذ هذا اتوقع غالي ما يكفيني. كيلو عندي 10 بس، عندي 10 بس، انا حاير بهارات وحاير بروحي. والله يمكن اسوي تمن بهارات بالاخير. هسه شباب انا جبت بهارات وفلفل وقمر الدين وهذا وفيمتو ودجاج، بعد شنو عندنا مكونات؟ تمن؟ تمن موجود بالبيت. عندنا هناك؟ ايه. عندنا تمن بالفله، ما يحتاج نبذر ونجيب. يلا انا ما عندي شيء بعد. حاير للامانة، احطها بدجاج عادي لو اعتمد على البيت، اذا اكو قطعه بالبيت قطعه لحم او فتفت شيء، لا هاي يعتبر غش. لو اخذ من هذه strips، سوي strips ولحم، ثق بيه ثق بيه ثق بيه، ايش بيك ما تثق بيه؟ لا والله ما ادري شو اقول لك، جوعان، ايش باقي على الاذان؟ صايم لو لا؟ صايم عافية. يلا عندك تليفون؟ لا اخذها من الفيديو، راح نصور فيديو. يلا cheese. هذا ايش قد؟ 7؟ يعني اتوقع هاي ال budget مالتي، يعني دجاج وبهارات، تمن عندنا بالبيت، اقدر اضبط وياها زيت، اموري تمام. حسين ما ادري يتبطر يشتري قمر الدين وما شو يشتري ب30 مالته، بس انا اموري تمام شغلتين. ولو اقدر اشتري فيمتو بعد اجواء رمضان اسوي واحد عراق، بس ما يكفن. هاي من الجوع من الجوع ما يكفن ما يكفن. يعني هسه انا مشتري بس الشغلتين، تتوقعون راح اطلع بيه النتيجة لو لا؟ كتبوا لنا بالتعليقات. يعني من هسه متفائلين بيه. الله يهديك. شوفوا حسين وتعال شوف حسين. شباب جبت شوربة، حتى شلون انا اقدم له الوجبة ايش تجي بالاخير غالية تبين شوربة ويا فطر مرتبه فلفل حار، بس ذني جبت. يعني يقول لي زينة رمضان، ما يعجبك زينة رمضان؟ طب بالمحل احنا بالسواق شنو صدق تحكي بي؟ ياتك سبحان الله. حجي جبت شوربة راح اسويها بس انا ما اعطيك. ايش قد؟ انا صراحة العب صدق بعد تحدي. ايش قد؟ ما دام بيها فلوس ما رخيصة ولا فيك. وجبت شطه حتى هيك معون بشطه وهيك، يعني حسوي لك حتى شنو ما يجيك بس تمن ودجاج وهاي. عندي فلوس ما حساعدك بالاكل، ما حساعدك. حتى قبل طيت فيها حير بروحك. حجي دبا اشرح ما تقول لي ما انطيك شوربة وما ادري شنو. قلت لك فهمت، ها فهمتها ما اعطيك. يلا انت تريد هيك؟ اي اجيز اعطيك قمر الدين. okay شباب بس راح نشوف ايش قد حساب حسين صادق، هو ما مزجتني. لا يا بدي انت غير ماخذ لك بس شغلتين. ايش قد ذني؟ 22 8000 زيادة. ذني مش قد؟ سوى منظر سوى. ذني صار 33. حسابك 10 عدل ونص؟ 10 بالضبط. 10 ونص. ايه. 500 طلبوني نص. هذا بفلوس 500. راح ادفع على بطاقة كي كارد شباب، تقدرون تصدرون بطاقتكم عن طريق تطبيق سوبر كي وتدفعون بالبطاقة. روح صدر بطاقتك، مين صدرها؟ سوبر كي قاعد يسمع لي باك امتحان. ايه. اخوي جيب، تعبان اخوي. جبناها وجت ويانا، جبناها وجت ويانا، جبناها. ها تصير صورة، يوهلي يوهلي، تعال. يلا حثونا اخذ صورة. يلا. تواضع ويا فانزاتك، ايش بيك؟ صدق تحكي، ليش هيك تكبر؟ كلنا لا حبيبي. 10 بروستد ب10.5. صدر دجاج؟ ولا البهارات ب 750. شنو يعني؟ يعني مطلوب. انت مطلوب هسه اخوي. ايه. يلا مشيك اياها. بس. بس تعلمني بهاي الفلوس، تعلمني شلون اسويها. إيه. عليك هسه سالب التعابر للحساب. مو خوش. حب الحياة ترى مو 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 مثل ما تشوف انه شو تريد يجيك شنو هاي، لازم مرات تقدم تريد تضحيات. لحم لو دجاج لو بون. هسه شباب وصلنا للمطبخ، راح نطبخ. بلش تحدي حسين. يا الله حبي توزع مسابقة غراض. افضل طبخ. هذا الفيمتو مالتي. انت فلفل اسود جايب له اني؟ وهذا الصوص مالتي. عافية ترتب لي غراضي. وهذا البهارات، هاي بهارات صدق احتاج مالتي. منك شوية حسي فيه اضيفه. ترى اروح حسين. شرفك. زين الايتمات راح اطبخ بيهن. بعطيك شوي. استعانة بالمطبخ، يعني الاشياء الموجودة. هو جاب زنجر وانا جبت. ترى امورك فوت، تدري؟ والله. انا لو منك ادي 30,000 افوت. علمني يا اخي، ما اطبخ. هسه علمك علمك. انا خطوات راح اسويها بسيطة جدا. تقديم، وراك واحد يقيم ترى. منو هو؟ رمزي؟ واحد يقيم خبير اكل، وشنو الخسران راح يدفع الفاتورة كاملة. والله. مال الغالي والرخيص. حجي خلينا نشوفهم منتجاتنا ايش فرق. ايش يعني شو تحط هنا حسين؟ باع. ها العفو، ما انا عندي وايد اشوفهم شباب، شوفوا. فرحان عنده غالي فلوس، جايب قمر الدين، جايب مدري شنو. هسه انا اول شيء بدي اسوي شوربة لو شو بس اسوي؟ انت ما شباب ما حاط like وما مشترك بالقناة. شباب. دا وصل 3 مليون. هذا خرب. لا، لا، لا لا. على انا عاد اضربك لك اذا ما مسوي like. هاي اذن يلا. حسين، يلا. يلا يلا، ما عندنا شيء. هو ما يجوع ما يجوع ما يجوع. خطواتي بسيطة انا، بس ما قلت حسين راح يعاني خطيه. جهزنا تمن الي ولحسين، حطيناه هنا على مود السرعة وهاي، لان راح ياذن. ايش تقرا؟ ايش تقرا ابني؟ حجي سهله. اي بس تحطها بمي وهاي. سهله. هذا المطاوخ بحياتي. اتوقع يجي زين، اتوقع يجي زين، ما اريد احطه وايد. سهلة بس. ها. خليني افهمك شو راح تسوي. شو راح اسوي؟ 4 اكواب من الماء، هاي الجدريه، 4 اكواب راح نخلي مي شباب. يعني لتر نعوفه يسخن، اي لتر عافية، ايش مدري. يعني انا مكتوب مسويها من مكتوب قبل. 1 لتر. هاي اسهل شوربة بالعالم. وراها شو تسوي؟ حطها بالماء، وراها عوفها 5 دقائق. تا ترارارا طا طا، جوي خالي جوي، طلع سهل الطبخ. جا قلت ما اثق بيك. لا لا، ثق ثق. قمت اصيح لك طعنه HD. الطعام. مو HP. ترى انا حباب. اكو شوف ريحه حليب. انطي للشيف مالتي فد صينية معينة. اي، انت تعطي صينية وانا اعطي صينية. فهل انطيك؟ لا لا. مو هيك راح يصير ماكو فرق. اي لا. إي، هاي. بالمواد اللي عندك والمواد اللي عندي بس ايش قد وبالمطبخ. شريف، ايش قد شريف. يعني اذا اكو اشياء بالمطبخ انا حاخذها. اقول لك شاي بيها شعر. وين؟ يعني هذا الاسود كان شعر، ما ادري مثل مال الشاي. زين، لا هاي كريمة. قمر الدين ايش راح تسوي بيه؟ عندي خطه. شنو خطتك؟ والله خطه ما عليك، يعني بهاي الخطة ان شاء الله افوت. اللحم مالتي الدجاج باقي له هو 18 دقيقة، فما ادري على ما يستوي هذا التمن مالتي. صدق تمن؟ انا حسبت حسابك. وقف. في التمن. وقف. شنو؟ وقف وقف، انا غير نقعته. مالتي هذا؟ اني مالتي ومالتك. والله لان انا التمن شايل هم ما اعرف اسوي، بس علمني علمني ايش سويت والله، تعال. بس تعال. خلي يقول لي هنا انا اهزها، لا لا. اعتبرني واحد ما يعرف يسوي تمن. حبيبي سهل. شنو؟ ترى الطبخ جدر حطيت بيه تمن ومي. الطبخ قبضته. كله سهل. قبضته مي. تعال ايش، تعال ايش، الطبخ كله سهل. شنو هاي؟ تعال ايش، تعال ايش. شو ايش بيه هذا؟ دا تعلمني اكثر؟ تمن. إيه. تحطه، تحط له مي، تحط له زيت. زيت حاط؟ تفتح عليه النار. حاط زيت؟ لا لا، ما تحطش. بس دا نقع سنغسله من جديد. ليش تنقع؟ حتى التمن يجيك قوي جامد، فمن تنقعه يشرب مي. يسمن. يعني هو مصايم مثلنا. اي. حلو. خوش معلومات مو؟ ترى يعني الطبخ هسه الطبخ ماكو جدر اسهل من عندي. حاط بيه مي وتمن فاوله، خليه يتنقع. لان انا احبك راح اساعدك بزياده، شوف شكو هناك. وين؟ هناك. هذا؟ اي، جدر ضغط. جدر ضغط؟ انت ليش صافن؟ ما تطبخ الدجاج. دجاج؟ اي ماكيش. صدق؟ انا انتظر الدجاج مالتي يطبخ. شلون اطبخه؟ هذا اوقف، خل اقرا شلون يسووه، اصبر. قلبته ماكو، شلون يسوي الاكل؟ خرب أنا. لا غير صت دجاج. لا صت وضعيتي. بس فتحه فتحه. احط زيت، يحمى زيت، احط هاي عليه. ليش ما اطبخ بدالك؟ لا لا، روح روح، عرفت. اتنافس ويا روحي. عرفت عرفت. مسابقة الطبخ HP ضد HP، حثوني ايش نشيل. قد كبير لعد؟ هذا تتوقع حتى شو اسمه؟ اساعدك؟ يا هنيانا بيك. يعني مستحيل مستحيل. طبعا شباب بس كنت اشوف HP عود، انا ما اعرف اطبخ بس لازم يعني هسه هاي تعال شوف هاي الشوربة ما بقى لها هاي شوية استوت وتصير. يمكن. لكن انت شنو انت ما تقول انا لي؟ دا اطبخ لإلي. لا قلت لك مشكلة وين؟ انا طبختي ما تتعب يعني، بس احطها وهاي. لا لا اخوي، انا راح اسوي عمل عمل انساني؟ تين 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 نا نا نا. نضع الزيت في هذه المائدة الكبيرة. عصا. تسولف وياي حتى الطبخة ما تصير زينه. خلينا نقبضها. زينة لو فاطمه؟ اوه. صراحة حلوة. زينه. زينة هي. هاي اسم بنيه، كانت اكو لعبه اسمها زينة قبل على الديوان. صدق استوت الشوربه. هاي استوت؟ إيه. شباب، استوت الشوربه، كملنا هسه الشوربه. هسه عندنا هنا زيت. لا، اعرف بس. غسل غسل، شو اسمه، هو ما ينغسل بس غسله. حجي كبر من شجره. لا لا لا. والله شو نريد ناكل. ايش تسوي جاي؟ هواي هواي دا اشوفه، قلت ايش دعوه قلت. مشكلة ما عندي شيء اسويه يعني، فدا اساعد حسين، شو اسوي؟ حجي ما عندك شيء؟ طب قول لهم اشتركوا، قول لهم خلينا يشتركون بقناتك. أوه، شباب لازم تشتركوا بقناتي، وهم انا راح شو اسمه، شو اسوي؟ اسوي collab تعاون ويا ايجاي حتى تشتركون بقناتهم هم يعني. يعني شباب، القناة راح تمسح، بعد ماكو مطبخ نطبخ بيه انا حسين، مو حسين؟ اجيبك ببيتنا. لا يعني ليش؟ اشتركوا اشتركوا. اوه، ذكرتني باول فيديو صورته وياك. الله. رحت ببيتهم، طبخت ببيتهم. انت سولف. كنت فد مستحي. لا لا لا، تنفجر يا ولد، يلا روح. عندي فكره. تقدر تقدر. عندي فكره. لا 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 لا. الزيت قاعد يغلي حجي. يا معود، لا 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 لا. ما عليك. لا. ما عليك. تحرق تحرق طباخ يا ولد. شحري. هاي يحترق على الخشب، حط حط. هو يقمز عليه. شو الساعة هاي؟ يلا خير بروحك. درع درع ما عندك خويا. خذ هاي، خذ هاي. هرب عنا. هاك هاي بيها مي، بيها مي. شنو؟ يلا يلا، حط حط. حجي وايد تتدخل بشغلي. حط حط. ايه. ما دافين بس سويته، والله ما ادري. بصل بصل بصل. ليش؟ ما تريد؟ ما تريد لو بس برشلونه؟ لا، ما اريد ما اريد. برشلونة لو العراق؟ العراق لو النصر والدون وكريستيانو وميسي؟ هاي قطع لك بصل. يعني والله زحمة ابو زحمة رياض. زين، يصير هسه فوق احط؟ شو تحط؟ هو يصير؟ شو تحط؟ احط له حجي دا غير بس على شيء. نار، على نار. قول حبيبي. كمل كمل. مو واقف يمي، تحس روحي هيك. حاط لك بصل. حط لي. لا، بعد بعد، قبل قبل. شايف بالامتحان من يوقف يمك هذا الاستاذ؟ مو انت لابس ردن. شنو علاقة هاي؟ بويا، الف عافية الف عافيه. لا، كلش راح نقطة، تدري ما راح يستوي من الداخل، المفروض تقطعه. ازرفه المفروض. المفروض قطعه. هو بقطعه سووه هنا، عندي جوعان بدي افطر. انتهى وظيفتي انا. جوعان بدي افطر. ترى انا الاختراع يقول لك انه هزه، تهز بعض الترتيب، بعض الحركات. انت ما حتى اضيف له طعم زياده، راح اضيف له زيت. شنو وضع يمك؟ عليه عليه يا ابني. ما هو يقوم يشكك. انا بديت اتفائل لانه طبخ حسين ما يبشر بخير. لا لا. أنا هسه حفوز. هسه يسوي ريمونتادا. حسين، سدت نفسي مع انه انا صايم وجوعان. ليش سدت نفسك؟ سديت نفسي انت بالاكل مالتك هذا. زين، ممكن بعدين احطه بالقلايه الهوائيه. ممكن، كل شيء ممكن، كل شيء تقدر تسوي. اي والله. مسابقة هي. هي مسابقه، بعدين طيب مجال ايش قد وقت هو الواحد؟ من ياذن ياذن، خلاص انتهى الوقت. حطيت له ملح؟ لا، مو قلت لي بعدين. حط له ملح. يو، انا ليش اسمع كلامك؟ شو تسوي؟ وين رايح؟ اقول لك وين الملح؟ ذاك. ها، اشكرك. تم بابا، انت حطيت على الاكل ولا على الطباخ؟ شوف اليوتيوب يسووها سهله. انت باليوتيوب هسه؟ انت تقربت علي، شو تريد؟ ها، ما حط like. 20,000 like وانزل مقطع ورا هذا المقطع مباشرة، لو حتى ما بدون مونتاج. غصبا عليه. انزله قبل. غصبا عليه. ها؟ غصبا عليه، يعني راح يوصلوا 20,000. ما ادري يعني. بس لايكاتهم ضعيفة. please please، جيب لي مقطع. ابليس لو شيطان؟ برمضان ما موجود. جيب لي مقطع طبخه سهل. اذا ما تريدون مقطع لا تحطوا like، كيفكم هاي. لا. لا تحط لا تحط لا تحط، هم يسوون العكس، فاقول له لا تحط لا تحط، لا تشترك بالقناه، دير بالك ترى. ترى تتعور صبعك يورم. ايه، باقي لي 5 دقائق. تشوفوني عاطل، بس حاليا لا، هسه راح ابدا اشتغل، اطلع الدجاج، احطه بالجدر واسبق حسين، اذا ما اخليك تتندم حسين. انا اتندم لك باع الحمام، اقول لك انت قلت لها بعدين اضيفها بالتمه. اي. حلو العاد. اي، لا تستوي. قاعد تستوي. تستوي. اي، لانه من الخارج هي ما مستوي. خرافية من الخارج، ها هم الطباخين مو هيك يسوون؟ ايه، وهيجي. هيك يتحرك؟ اكو هيك حركه، اي. إيه. فومو فومو فومو، بس تقول سمك، والله سمك. بس صدق ريحه سمك. والله شنو هاي؟ اكو شيء غلط بالموضوع. هسه هاي حركة صحيحه؟ صحيح. باع باع باع، شلون راح اشق لك الدجاج، ها باع شلون راح اشق لك الدجاج. تعال حسين، حط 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 ابني. هذا ننزله منها، انت ايش نزله وحده. هاي اول مرة نطبخ بهذا الجدر. زين. حلو. اذا انفجر علينا يعني شو السوي؟ هذا شنو الفرق عن الجدر العادي؟ هذا الجدر ضغط. شو ثلاث طوابق، اربع طوابق. حتى ما نشوف من عندي. هذا فندق هذا، ايش مشكور هذا الاكل هنا هيك قاعد شايف ما هيك. 5 نجوم، هذا الفندق اللي قعدنا بيه بابو ظبي. اي ايش معوج. هذا تمنا انا وحسين، حسين لو حثوني. تمن يروح بيتهم. لا حسين، شنو حثوني؟ شنو هالسوالف؟ ينزل لنا عبد الله خليل، ما يقبل علينا. شنو؟ يعرف هو الاب مالتنا. تين تين تين. هاي لازم بس تديرها؟ شوف شوف، اوقف. ايدك هذا تتعور حبيبي. هذا حيل مزعج. حبيبي، حبيب قلبي، تتعور ايدك. حط حط، بس مو جيب جيب. لا اعرف شنو. جيب يا حبيبي. اعرف، ها حلو، انت هيك شغلك ايه؟ انت غاسل ايدك بابا؟ طبعا اي. قلت بسم الله؟ طبعا اي. هاي هاي ممينه، هذا تمني. هاي رجعه؟ هاي رجع. شنو هاي؟ وين اودي هذا؟ شنو؟ يعني هذا وحدي. لا، شنو؟ اوه والله عم اشبي قوي هذا الجدر مالتي. مالتك إيه. حلي. هذا جدري، ماني فقير غير. شوف الفرق خالي. يلا حبيبي يلا، اليوم راح شو اسمه؟ احط زيت واجيب المقسوم الدجاج مالتي. والله ما متفائل بيه يا حسين، استوى هذا دجاجي، انا ما متفائل بيه جدا. اقول لك هذا النار ما يشتغل ويطفى. هاي كبسه؟ ايه، لا تنمر، هذا اللي قدرت عليه. لا مو قدر، حظك هذا. مو حظي، الشوربة راح توقع شوربه. لا هاي بيها شوربه. ايه. لا اخويا. ترى هاي ميزانية مالتها 10,000، ترى جدا زين. لا احتمال تفتر عليه ذلك لما طيب ادفعها. شباب هذا عندنا هليكوبتر هاي. بس حسين دير بالك، ترى هاي تنفجر. لا صدق؟ والله ترى خطره خطره مال عيون. لا عوفه مفتوحة هي. يلا طبق، اسمح لي. بس اسمح خلينا لي. نفتهم هي اليتها شنو هاي. اليتها تقعد تفهم انت. شباب عفوا، خلي يدور على الوصلة. انا هاي الصينية اللي راح نقدم بيها الاكل ان شاء الله. هنا شوربه، مشروب فيمتو، تمن ودجاج. يا اخي ماكو خصوصية بهذا البيت. ماكو خصوصية يا حبيبي، هذا بيت YouTuber. حطيت مي لو لا حسين؟ مي؟ اي. لا. دفتحت، اوقف اوقف. ترى راح يسوي لي كارثه، عجيب مسعوق. اخ اخ، شويت شويت. والله؟ والله. ابغى تفززني يعني. لا لا. فتح هذا، شلون تفتح؟ ما تقول لي سويت شنو سالفه. غير تحط مي، حط مي. ايش قد؟ ايش قد؟ لا لا بشرفك لا، قل لي الصدق. شنو؟ ايش قد احط؟ حط حط حط. ايش قد؟ لك هاي شنو؟ شنو؟ ريحه سمك. والله أكو ريحه دجاج. سمك، مو اقول لك. مين جا السمك؟ ايه مالت السمك صدق. يلا هو الحكم راح يتورط. والله ده قار عن الخيم اليوم. تريد احط لك؟ يلا. لا لا لا. شنو هذا يوقع؟ المفروض كبسه، اخواننا السعوديين اعذروني لان مسلت احنا، بس شو تسوي؟ ما انمست، ما نعرف شو تسوي. حتى يوتيوب ما شفني، يعني هاي قدعنه. طبيت للما بيك، شايف؟ تو سويت له قول شوي، ها ترفعها. والله شوي قويه. والله. شنو سويت على مودك؟ انت ما تحط like. شباب هسه انا اقول لهم ليش حكي. ايه. حطوا like شباب حتى يصير زين. نعيدها نعيدها. يلا يلا. هاي. من شويت على مودكم ما يحطوا like. حط like حتى يصير زين اليوم، اذا ما الله. تحط like الصبح راح يظل مورم للصبح. اي. شوف شوف قاعد يقل لين حطيت like، قلل ورا. ما ايش راح يصير بهذا؟ ترى راح يسوي لنا مصيبه. لا لا، شو فيك؟ هذا هو اذا انفجر هاي شو تسوي؟ ترى كل من يومه. اقول لك افتح له خلي يطلع البخار. لا لا، هو محبوس محبوس، لحم لو دجاج؟ حجي. دجاج لو بس تعال بعد يطلع منه. إيه، عادي عادي. حجي خق تخاف. لا لا تخاف. بعده يبقبق. لا تخاف حبيبي، لا تخاف، وانا يمك بوم. بوم، الو، اجا خبرونا اسعاف. حب انا ما اقدر اسوي كذا، بطلت. ليش؟ مسابقة وهاي. حجي 30,000 رحمه لوالديك، انا ادفع هسه، بس خلينا نعيش. بس قل لي طابخ بيه ولا عاد شغل؟ طبخ بي. هسه موبايل فوق، لا اقدر احكي ChatGPT، لا اشوف يوتيوب. فيك خايف. والله خاف انا الطبخ هيك طف. منطقيا منطقيا، جدر ضغط، طبخته من فوق. طبخت قبغه، تدري شنو؟ طبخته، فراح يبقى بالداخل. شلون ينفجر؟ لا تسالني شلون ينفجر. هيك. اذا سويت هيك ينفتح، اذا فتحته راح تفجر. لا ما فتح. لا تفتحها، تفتح هاي. يطلع بخار. تطلع بخار. شو جرب بس افتحها خل اتاكد. اصبر، ليش؟ هو بقى 10 دقائق مالتي ومالتك يستوي. انت راح تقدم بهاي، انا شنو اقدم؟ ما عندي شيء. انت تاخذ المعون بايدك توكله. تدري تقول قول. صينيه. صينية ولا يابانية؟ ايوه حلوة حلوه. والله حلوه، بس انت نفسيه. قلت لك حلوه، يعني شو اقول لك بعد اكثر من هيك حسين؟ اللهم اني صايم، بس انت مو صايم تعيرنا. لا ما معيرك. تضرب وصار عصبي. هو يصوم روحه ترى. لا لا الله شلون؟ يروحه، يعني هو رب العالمين راح إيه، يحاسب طبعاً، بعدين. طبعاً، طبعاً. اي ما صايم على مودك انا. مو انت تعيرني وتضربني تقول لا، انا لا. صايم وانا صايم. لا، لا، ما لا. متحمل. انا سويت هيك. ها شنو هذا؟ حتى هم يقولون لا. المصور صاحبك؟ لا حبيبي، هذول هم هو الممثل عن المتابعين. توم كروز؟ حطوا like لو لا؟ ممثل عن المتابعين شنو توم كروز؟ شنو؟ ممثل عن المتابعين توم كروز؟ ما دافع. حجا دافع له فلوس قام يجيني ويروح. هاك هاك هاي. حب اليوم اوكلك شوربة على الفطر. هسه المفروض كل شيء جاهز. اي والله، تعبنا وجوعانين. يلا حسين، افتح انا افتح؟ لا، مستحيل. افتحها منها هيك قبل. مستحيل. ليش؟ تخاف؟ حتوني. ابد. انت قوي. مو ما مجرب هذا قبل ويضوج. بالسلسله تكلت حشرات. لا تدفعني. وقف وقف. طفي النار. حار حار حار. هسه قاعد اطلع البخار. اكو ريحه حرق، مني لو منك؟ اتوقع منك. خرب انه. ايه. بد باوع. وقف وقف. الاكل باوع، الاكل باوع يموت. ما تريد تشوف كبستي؟ سوى؟ لا، العفو. سوى سوى منظر سوى. انا اشتميت ريحه حرق، يا رب. لا، ما اقدر ادعي عليك بالخطيه، بس اريد افوز انا. ترى ب 10 دولار. يا رب محترق الاكل مالك. 10 دولار زين، يعني سويت لنا كبسه. ما محترق. أوه. والله. ما ادري هاي كبسه؟ تعتبر كبسه؟ اخواننا السعوديين، يعني انا اول مره اطبخ. ما ادري، يعني ما اتوقع انه هاي كبسه، لانه احنا بدنا نكبس، يعني اي شيء تحط به اشياء جوا وتحط تمه كبسه. هو كبسة. كان ناقص ابو تيته، كان ناقصها اشياء هيك، شايف؟ يعني هاي كان انت المفروض تسويها، لان انا خلصت ال budget مالتي. مو انت وديتنا market، ماكو ابو تيته، ما يجيب مال ابو تيته. ترى عندنا بوتيتا بالمطبخ. والله؟ والله. وقت قليل حبي. لا، قول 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 انا مقصر. اي والله انا مقصر، بس مو ما اعرف، يعني انت حطيتني موقف. موقف مال أحسن. باصات لو ركنيات لو بطوله ما تطول. شوي تذبح والله ذايك. لا، يعني هو طبخ زين، بس مو زين زين، يعني زين بس مو زين زين، يعني اكو ازين من هيك. بس هذا تقديمك؟ لا، بعد. اللمسه الاخيره حتى هاي. اي، حط كاتشب وهاي، بس خل اعالج هذا. لا لا، بشرفك لا، مو طعمها ما طيب، طعمها ما طيب كان. هذا العقاب مالتك، يا شو اسوي؟ إي، مو هواي حطيت. شو هو هواي لو مو هواي؟ شو؟ مو انت حطيت بالجدر. مو هواي، مو هواي. قول ارد خسرك. لا، شو خسرك حسين؟ غير عقابك، هسه لو طالع لي عقابه ما اتعاقب. انت ما اعرف متعاقد ويا هاي الدويره، ما ادري شو لا مسوي. لا لا. حتى باي حظ لك، حتى باي حظ بالتحديات يفوز، بس يسمع. كل ما ادري يحط like، والله ما ادري شو اقول لك. شو تسوي بعد هاي؟ لا تحط، لا تحط، دير بالك تحط، دير بالك، دير بالك حبيبي، لا تحط، لا تحط، ما اريد ما اريد ما اريد. زعلت؟ اجل مقيم. هذا مقيم؟ هسه شباب، فقرة التقييم ويا اقوى مقيم بالعراق، مقيم ابو مو اقوى مقيم يعني، بس يعني قالوا جوردن رامزي. هذا موجود يعني. طبعا انا جيت فوق اشتميت ريحه حرق زين. لا، جو لا. قالوا اكو اكل بس ماكو حرق. غيم باور، هذا الطبق الاول. اكو طبق ب 10,000. واكو طبق بقد ب 30,000. اوه زين، okay، والشكل هم قيمه. يعني انت بكيف. رخيص، هذا مبين رخيص، لان جايب لي هذا غيم، يعني تذمر انت، بس اكل اكل. هذا. افتح اليا، افتح اليا. ايه. افتح اليا يا تقديم هذا. اذا ما فتح ما انا مات. تعال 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 حبيبي، تعال. انت ايش طالع موزه اليوم؟ اوه. شنو؟ حبيبي شوف، افك افك من باقي عادي حبيبي، لا تسفل بالطبق مالتي رجاء. okay، هسه وشنو هي الاكله هاي؟ هاي كبسه، بس بال budget مالتنا. اقول لك عاد اسفل؟ انت ما عليك. انت ما مو انا راح اجي راح اقيم اكلك. هذا قبل المقطع كله يسفل بيه. انا شباب والله ما ادري، بس انا اكل يسرى، ما اتعلم اكل. نم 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 نم. بابا، لا يحكي لا يحكي، لا ياثر عليك باي، نم نم مدري شنو. تريد تزوع؟ اجيب لك لا. علاقه؟ بس اول مره أشوف. لعبه نفسك. اول مره يعني. لعبه نفسك حيل. اثنين يبغون علي وانا دا اكل. اي والله، دام ثلاثه. تقييمك مهم ترى غريم. وقف. لعبه نفسك احس، والله خطيه. والله خطيه، اشرب مي، اشرب مي. تمن. ليه؟ يعني واحد واحد يعطي تقييم. لا لا، كله in general. التمن شقاق، ايش طلع طار؟ عندنا طيب قد ما طيب. التمن شقاقي، بس الدجاج. يعني على قد الحال. الدجاج يراد بعد. شنو على قد الحال؟ شنو على قد الحال؟ ترى ب هو غير 10,000. طباخ هو. 10,000. هو غير طباخ هو. التمن يموت يموت تمن. حسين، ترى التمن انا مسوي اياه. يعني هم يموت مالتي؟ خنضق المي هذا، خنضق المي. كوسره، اكو كوسره. ترى اللي يخسر راح يدفع الحساب كامل. والله. هو فانت وضميرك. حسين، انت ما تعرف تطبخ. قيمه بذمه وضمير. انطي هاي chance ثاني للدجاج، خلينا نشوف. طيب، ما حطك عليك. غير قطعه، غير خل اساعدك. قطعه. خل اساعدك. غير قطعه، غير قطعه. خلاص. غير قطعه، غير قطعه. ابو الرجال قيم، ترى مقيم ترى. اذا تريدون نجيب مقيم حقيقي. شنو قصدك؟ نجيب الحقيقي. شنو قصدك؟ غير انا بالنسبه لي استاذ الاساتذه. غيم، انت ايش تقول؟ نجيب مقيم حقيقي؟ اي والله صح يعني. والله نجيب مقيم ما نعرفه. لا، بس احنا او مقيمه. ما جابوها. متزوج الولد، طلع ايدك وراه. الامانه يعني. امانه لو بلديه؟ لا، ليس. بلديه لو مركز شرطه؟ ظلمتك انا بهاي الدجاجه. صدق؟ بهاي القطعه. ايه. بهاي. فد شيء. طيبه. والله يعني اعطي من 10 تقييم. ايش قد؟ من 10 لو طيب من 10. بس اهدى اهدى، لا خلي بالاخير. بالاخير. يذوق وياه. اول شيء زين حبيبي. حبه شنو؟ جي ما ينزمت يعني. لا لا لا. لا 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 لا. انا احكي وياه انا وياه. شنو رايك بس روح بالتقديم؟ مدلل. هاي عندك هنا كاتشب حار. بس شو شك هناك قهوه. يا معود، شنو؟ ما يعني ما ادري ليش حط قهوه. قهوه. ليش تخيل حط بقناته خلاني احط قهوة على التمن. ليش تحط قهوة بالكبسه؟ قاعد يعني تحط قهوة بالكبسه. للامانة ما اريد اجرب يعني. اذا تريد جرب شوربه. ما بي شيء قهوة. والله، ماكو طعم ماكو طعم. ذوق وشوف، قلت لك اياه قبل لا مستحيل. يعني تريد اذوقك شو مو طيب؟ تحكي صدق انت؟ قلت له 7. 7 ولا 8؟ 8 ولا 9. ماكو بعد شلون دجاج، بس تبع الدجاج. ترى سواب جدر الضغط. قيم لي الدجاج، جدر ضغط. باع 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 إيه. باع. اعطيه شيء حق الله. هاي هي الريحة مال حرق. ماكو ريحه حريق دجاج. شنو هاي؟ حيقوم يشوف. اقول إيش- ترى إيش مقيم، شطيته؟ لا تعلق على تقييمه. عم طيته فلوس. رجاء رجاء. باوع. رجاء عندك حسين. هاي، عندك هاي، عندك شنو، شطة؟ عصير، عندك قمر الدين. شنو شطه؟ شطه اي. والله؟ لا لا كاتشب حار. شو شكلك حبيته غيم؟ لا اصلا طيب. نقول طفاني طفال فريقي. هلا جرب غير شيء. جرب. شنو ملح ما عندكم بالبيت؟ بالنسبة لي انا اشوف الدجاج هذا اطيب مال HB. هواي. زين. حجي دام ملح هسه اجيب لك ملح. اكو هنا اكو قهوة ما طيب، يعني ما طيبه، بس لو ما موجود القهوة كان صار طيب. بس التمن فاهي بشكل مو طبيعي. الشوربة ما طيبه، الكاتشب شوية طيب، قمر الدين ما طيب. انا راني طلعان عجل اسوي لك بعد ما تقول لي. تقييم. قيم. ولا انتم ما قيمتنا انا فوق التقييم. انت وين تقيم؟ إيه. إيه. حتى الماي ما منو فايز؟ برايك انا ولا حسين؟ صراحة الفايز HB، يعني بدون والله بدون أبلع. تعيز. ابلع. اتمنى تجربون هذا الاكل وتجربوا الاكل مال HB. لا لا هذا التليفون مالته معود. زين. خليني اجرب انا والله. اضغط خلوه يضوق. تعال ضوق. ما ضوق، لا يا معود. تعال ضوق. ما ضوق. شو اكلك؟ شو ما تاكله؟ عقوبه عقوبه. لا لا يعني يدري بيه عقوبه. عقوبه لو دياله. ترى بعرضك والله ما بيجي. تحلف؟ والله العظيم ما بس بيجي. انت قلبك هسه يقوم يدقدق. اكل HB. بقهوه. الله الله الله، احكي صدق، حتى ملوحته عادية. ترى الدجاج صار مثل العجي تلوش بيه من الباكر عادي كلش طبيعي. تو قلت دجاج طيب شيء. لا لا هو اثنينكم يعني، بس طيب. سيء والله سيء. لا بدون شقه والله بدون والله شقه. لعبت نفسي. يا منافق. يعني مو شفت العملية مال الدجاج والتقلاوه. شباب كتبوا لنا بالتعليقات انتم منو تقولون اللي فاز. لحظة قبل هاي ترى شقاقي بالطبخ 40,000 لك نطبخ انا وياك. اوه let's go. والله؟ انا قلت لهم 20,000 وأنا 20,000 قيم. ايوه 20 مني. بهذا اليوم بس. لا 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 لا. واليوم اللي بعدين نزل انا لو الحلقة. سنة انا هذا المقطع اذا يوصل 40,000 like نطبخ انا وياك والله. بس شباب تعالوا يمي. انا حكم. يلا. شكرا حثوني، شكرا حثوني. انا حكم. حسين حكم. ما له يجوز نجيب حكم حكمه. إيه، بس جيب. شباب هناك والله وصلنا حكم. حلقه، اتمنى عجبتكم، حطوا like واشتركوا بالقناة. شكرا شباب، مع السلامة. Hold me now.